مغني المطر، قصة زكريا محمد، رسومات أحمد الخالدي. لم يكن الجحش الصغير يغني في البدء، كان ساكتا دوما. الجميع كانوا يغنون، الناس والعصافير والخيول والديوك وكل شيء. الجحش الصغير هو الوحيد الذي يظل ساكتا. كان الجحش الصغير بلا أغنية، ظن أن صوته قبيح جدا. حسب أن الناس ستضحك عليه إن هو فتح فمه وغنى، لذا لم يفتح فمه لكي يغني. لم يغني الجحش الصغير ولو لمرة واحدة في حياته كلها، لكنه كان يحب أن يغني. يهمس في نفسه: كل واحد يغني إلا أنا، أريد أن أغني، أريد أن تكون لي أغنية لكي أغنيها في الحقل والحظيرة والشارع. لكن الجحش الصغير يخجل أن يغني. وفي يوم من الأيام تجرأ الجحش الصغير وقرر أن يغني. كسر الصمت والخجل وفتح فمه الكبير وغنى. كان ذلك عندما انقطع المطر، فعطشت الأرض والناس والحيوانات. لم تظهر غيوم في السماء، لم يشم الناس رائحة الرطوبة، وظلت الشمس مثل كرة من نار في عز الشتاء. خرجت الكائنات كلها تدعو الله أن يمن عليها بالمطر. في ذلك اليوم غنى الجحش الصغير، وقف أمام الناس كلهم والحيوانات كلها والطيور كلها والحشرات كلها، ثم فتح فمه لكي يغني. ظن الناس والحيوانات والطيور والحشرات في البداية أن الجحش الصغير سيغني أغنية ألم وغضب، وأنه سيغني عن التعب والصبر والحوافر القوية. لكن الجحش الصغير فاجأهم وغنى عن المطر، وكانت أغنيته عذبة، كانت أغنيته مدهشة. كل من سمع تلك الأغنية أحس كأن قطرات من المطر تتساقط على وجهه، وكأن حبات من البرد تداعب أنفه. فقد كانت الأغنية حلوة مثل رشة من مطر. رفع الجحش الصغير رجليه الأماميتين عاليا، ثم ضرب بهما الأرض وغنى: يا ربي زخة زخة، صار لها 2.5 ما بخت ولا بخة. غنى الجحش الصغير وغنت معه الديوك بأصواتها الجميلة القوية: يا ربي نقطة نقطة تنروي حلق القطة، يا ربي رشي رشي تنسقي حلق الجحش. غنى الأطفال، غنى الناس والحيوانات، فزاد حماس الجحش الصغير وغنى أيضا: ومطري وزيدي فوق دار سيدي، ومطري رشاش تنسقي الجحاش. وسقط المطر بعد الأغنية، سقط بعد أن غنى الجحش، كأن المطر كان ينتظر الأغنية لكي يتساقط. دهش الناس حين سقط المطر، ضحكوا وفرحوا، وتحت المطر رقصوا وغنوا. ابتلت شعورهم، ابتلت أنوفهم، ابتلت ملابسهم، وابتلت دفاتر الأولاد وكتبهم، لكنهم ظلوا يغنون ويرقصون احتفالا بالمطر. فتح الناس أيديهم وجمعوا المطر المنهمر من السماء وشربوا. رفع الأولاد رؤوسهم وفتحوا أفواههم، فسقطت حبات المطر فيها وشربوا. شرب الزرع أيضا، شربت الحيوانات والطيور، كل الكائنات الحية شربت ورويت. ومن يومها كلما تأخر المطر وعطش الزرع نادوا الجحش الصغير لكي يغني أغنيته، وكان يغني ومن ثم يهطل المطر فورا. لذلك سميت أغنيته أغنية المطر، وصار الجحش الصغير مغني المطر. لكن حين يتأخر المطر وتكون الحمير والجحوش مشغولة جدا
ولا وقت لديها لكي تغني، يلبس كل واحد من الصغار قناع جحش له أذنان كبيرتان، وينزلون إلى الشارع ويغنون: يا ربي زخة زخة، صار لها 2.5 ما بخت ولا بخة. وحين يغني الصغار ينزل المطر فوراً.